السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نديرو ترانسفورماسيون ادياباتيك. دونك درنا ترانسفورماسيون كاملين، دونك ايزوبار و ايزوبار ايزوتير. هادشي كاملو درناه. ايزوكور يعني في كونستانت، هنا تي كونستانت، و هنا بي كونستانت. مزيان. دونك هنا ادياباتيك شنو كيشير لكم؟ يعني كي ايكالا زيرو. مزيان. الوغ بالنسبة للادياباتيك كتمتاز بشي حلقات، كتعطينا واحد العلاقات اللي كنحتاجوهم في كنخرجو ليكزارسيس ديالنا. دونك ديما كنقدر تصادفوهم في ليكزامان، في تيتي، في اي لعبة قدر تصادفوا هاد الادياباتيك كيخرجوا لنا واحد يعني كتزال لنا واحد العلاقات. شنو هما العلاقات؟ نقولهم هي بي في غاما إيكالا كونستانت، تي في غاما موان زان إيكالا كونستانت، و علاقة الأخرى هي درنا بي في تي في يعني بي تي، ولا تي بي ان موان غاما سو غاما إيكالا كونستانت. دونك نحاولو نبرهنو على هاد العلاقة هادي، هاد العلاقة هادي، وهاد العلاقة هادي، وهاد العلاقة هادي. مزيان. مزيان. دونك على تبارك الله نبداو. اول حاجه لاحظ معايا مزيان باش نبرهنو على هاد العلاقه هادي ولا اي علاقه. لاحظ معايا مزيان. كنمشيو مثلا وغنلاحظ مثلا نمشيو لبروميير برانسيپ تاع الثيرموديناميك اللي هو تي دي او ايكال اش. تي دي او ايكال كوندي شالو بلس لو ترافاي. مزيان. دونك شنو عند هذا هي سي في تيت. هاي تي هي هاي تي. وهذا شنو عند لو ترافاي عندو اش؟ عندو موان بي تي في. هاي في مثلا بغيت نخرج تي في فالعلاقة اللي غنستعمل باين اي علاقة غتقول لك كيو راه ادياباتيك، كيو يقرا زيرو. فهمتو؟ يعني اش؟ يعني تي دي او موان لو ترافاي يقرا زيرو. مزيان. حيت كيو يقرا اشالوغ كونديشالوغ يقرا زيرو. ترانسفورماسيون ادياباتيك. يعني دابا فهمنا كيفاش نجدو العلاقة، مثلا نعقلو كيفاش نجدو العلاقة ولا نبينوها ولا نعقلو عليها. المهم هادي ها كيفاش نجدوها. علاش؟ هادي فيها سي في تي تي، سي في تي تي. وبالنسبة لو ترافاي فهو اش؟ موا مع كاين موا هي بلوس تي دي في إيكالا زيرو. مزيان. سي في ديجا قلنا عليكم شنو هي. ان ار على غاما هادي هي سي في. سي في هي. مزيان. دونك نعوض هاد السي في هادي ونعوض تا بي تاعي. بي شناهي كتساوي؟ بي تساوي هي ان ار تي صافي. دونك نعوض سي في هي ان ار على غاما زان و تيت. مزيان. نعوض بي تاعي. علاش كنجي نعوض هادو؟ لاحظ معايا مزيان علاش نعوضهم. حيت خاصني ندير لانتيغرال وندير التيريفي باش نحصل على هاد التيف. لاحظ معايا مزيان. حيت دابا بحال هكا ما كتبانش ليا العلاقه. الا وصلتها بحال هكا خاصني نوصلها بحال هكا باش تبان ليا العلاقه ملموسه، يعني الراسيون بين تي في يعني ما كتبانش ليا. كاين تي في يعني خاصني نبينها. كنبينها باش خاصني بعدا نحيد هاد الانتيغرال، هاد تي تي نحيد ندير التكامل. دونك خاصني نفصل هانتوما فاهمين. دونك بي كتساوي هي ان ار تي، ان ار تي و تي دو في على في إيكالا كونستانت. دونك نحاول
نقسم عليه، نقسم على ان تي، تولي عندي هنا اش، واحد معايا مزيان، هي تولي عندي ان سوغ غاما موان زان دي تي سوغ تي، قسمت على ان ار وهي تي اللي قسمت عليها صافي، جبتها تحت من تي باش ندير الانتيغرال هنا، بلوس اش غنقسم على هادي كاملو وتعطيني هي تي دو في على في ايكال زيرو. دونك هنا اش ندير الانتيغرال ديالي هنا، عطيني هي اش هي ان سوغ غاما موان زان، ان سوغ غاما موان زان الين، هادي راه الين، وهادي اش هي الين في ايكال اش. واحد الحاجة، بما انني اش، بما انه مكاينش لي بوغن هنا، لاحظ معايا مكاينش هنا لي بوغن، تا هنا مكاينش لي بوغن، فهذا تعطيني واحد لا كونستانت وهذا تعطيني واحد لا كونستانت، ياك ونخرج على برا وندير واحد بلوس ولا موان لا كونستانت. علاش؟ هادي تعطينا سيدي واحد لا كونستانت فين ندير التيريف ياك، وفين نخرجها ما غاديش نعرف واش هاد البلوس هاد لا كونستانت بلوس ولا موان، هكا جاتنا بلوس ولا موان كونستانت مزيان. دونك سي هي اش، دونك العلاقة اللي كنعرفوها شنو هي، إلا كان ا بلوس الين بي، اش اللي كيكافئ ليا اش، كيكافئ ليا الين ا فوا بي، أن الجزاء ديالهم كيساوي الجمع ديالهم هي الين بي الين بي. هادي مفرقة يعني خاصنا نجمعوها، هادشي اللي غنديرو، راه ساهل بان معايا مزيان. هي أول حاجة نجيب هاد المعامل هنا نجيبو هنا عادي جدا، مثلا كتكون عندنا اش الين ا وس بي مثلا، راه هي بي الين ا اللي كاين هنا كيرجع هنا، نفس حاجة قواعد الالين زائد الين في ايكال بلوس ولا موان ديك لا كونستانت. دونك سير غتكون عندي اش دونك هادي هي اش، هادي هي ان موان غا موان زان، دونك تقريبا تبقى لي هاد العلاقة هادي، تولي عندي اش الين تي اي ان سو غاما موان زان فوا في ايكال بلوس ولا موان ديك لا كونستانت. هادي ندير ليها اكسبونونسيال، اكسبونونسيال بلوس ولا موان ديك لا كونستانت، وغادي ندخل على الاكسبونونسيال تمشي الي وغتبقى غير هادي هي ان سو غاما موان زان فوا في. هادي اش، هادي راه واحد لا كونستانت ديال كاملة، راه واحد لا كونستانت كنرمز ليها بواحد لا كونستانت، حيت اكسبونونسيال في لا كونستانت راه واحد لا كونستانت مزيان. هادي غنخلوها دابا غنضرب، دابا مبغيتش هادي تبقى في تي، بغيتها تبقى في في، غنضربها في كاع موان زان، غنضرب في كاع موان زان تولي عندي هكا. والعلاقة ديالي، العلاقة ديالي هي انا حصلت عليها. دابا كيفاش نجبد هادي من هادي؟ لاحظ معايا، غنعوض فقط هذا ايكواسيون كتبارفي عليها بي في ايكال ام ار تي، عندنا هنا تي، عندنا هنا ماذا تي، نحاول تي شنو هي بي في على ان ار هي تي، ونحاول نعوضها هنا وتولي عندي اش هي بي في ان ار في غاما موان زان ايكال واحد لا كونستانت، نضرب في ان ار غتمشي ليا هنا، ودرت في ان ار درت واحد لا كونستانت تبقى لي واحد لا كونستانت، فهمتو؟ ضربت في ان ار غتمشي هنا ودرت في هنا غتبقى واحد الكونستانت، حيت راه ان ار كونستانت، غتبقى بي في غاما موان زان ايكال كونستانت. هادي اش كتامبليكي ليا اش، هادي تمشي مع هادي وتبقى في بي غاما ايكال كونستانت. انا حصلت عليها هي هادي. دابا كيفاش نجبد هادي؟ نفس الحاجة، نفس البرانسيب. كيفاش نجبد تي بي
ولا شنو عندنا هنا؟ عندنا هي هادي، عندنا تي بي ا موان غاما سو غاما ايكالا كونستانت. دونك كيفاش نبدا العلاقة هادي؟ كيما درنا نفس الحاجة، نفس البرانسيب. قلنا العلاقة نخدموها بات لينا في بروميير برانسيب تاع التيرموديناميك. قلنا ان سي في تي تي موان بي تي في نفس الحاجة هنا، دونك بات تي تي و تي في. هكاش خدمنا بروميير برانسيب. نفس الحاجة معانا، غنشوف شي علاقة اللي فيها تي تي وفيها نفس الحاجة او فيها نفس الوقت فيها تي بي. غنجبدو العلاقات الدولة اللي كنعرفوها، غنتلاقاو اش ايكالا بي بلس بي في. ولا باش تبان لنا هذا مزيان، باش يبان لنا هادو غنحاولو نديرو اشتقاق. هي تي دي بي بلس في عفوا انا اش ايكالا او بلس بي في. دونك ندير الديريفي ايكالا تي دي او بلس تي دي بي في. ياك دائما حنا في ترانسفورماسيون مالها ادياباتيك اللي كتميز بكل على زيرو. دونك ديما هادي حطوها في عينيكم. دونك دي دي اش شناهي؟ هي سي بي تي تي. دونك واحد الانديس بان لي هنا، هاهي تي تي ايكال اش. هادي نفككوها باش تبان لينا مزيان. دي دي او هي سي في تي تي بلس لو ديما انا كنزربي البلان سي هي لو ترافاي بلس كونتي شالور. وهذا درنا التربي يعني دالة فوا دالة، هي اشتقاق دالة فوا دالة. هي اش؟ هي دالة كنشتقو داك الحدث الدالة زائد اشتقاق داكشي اللي مشتقيناش فوا داكشي اللي خلينا شتقينا قبل. ياك هي سي بي تي تي. دونك قلنا واحد لانديس هنا، هاهو هذا هو لانديس اللي كاين هنا مزيان. دونك هادي شناهي؟ موان بي تي في زائد هذا شناهو؟ هذا قلنا ترانسفورماسيون ادياباتيك يعني كيو يكال زيرو بلس بي تي في بلس في تي بي. غادي نمشي هادي مع هادي وتبقى سي بي تي تي ايكالا في تي بي. دونك ها واحد صافي دابا اكدت من ان العلاقة اللي غنطبق هي هادي مباشرة. هي تي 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 بي مزيان. دونك حتى لهنا مزيان. الوغ شنو غندير هنا؟ غندير اش سي بي تي تي ناقص في تي بي. هادشي مالو؟ هادشي كيكالا زيرو. يلا سي بي كنعرف عليه انا اش سي بي ايكال هي ان ار غاما على غاما موان زان. هادي هي سي بي. و في نفس الحاجة اللي درنا هنا كنديرو هنا. راح معايا شنو درنا هنا؟ كنديرو هنا نفس الحاجة. دونك في هي اش من الايكواسيون كاس بارفي ديما خاصكم تحفظوها. هادي هي ان ار تي سو بي. دونك اجو نعوضو هادو. دونك سي بي شناهي؟ هي ان ار هي ان ار غاما على غاما موان زان مزيان فوا تي تي موان في نعوضها بهي ان ار تي على بي. ان ار تي على نحطها تحت تي دي بي. هادشي مالو ايكالا زيرو. لاحظ معايا غنحاول نسامبليفي ان ار بعدا كامل. غتولي عندي اش هي ان ار غنسامبليفي تولي لاحظ معايا غتولي غاما على غاما موان زان فوا تي تي على تي تي على تي ناقص دي دو بي على بي ايكالا زيرو. غندير الانتيغرال هنا. لاحظ معايا مزيان غندير الانتيغرال ديالي هنا. في غندير الانتيغرال ديالي غتولي عندي غاما موان
غاما على غاما موان زان إلين تي بلوس واحد لا كونستانت باش نبينها ليكم مزيان ناقص إلين بي بلوس واحد لا كونستانت ولا موان ليك لا كونستانت ولا المهم موان لا كونستانت إيكالا زيرو. غنديرو غاما على غاما موان زان إلين تي ناقص إلين بي وهاد بلوس موان لا كونستانت ما كنعرفوش شكون اللي كبيرة، واش هاد لا كونستانت الكبيرة ولا هادي الكبيرة، وكنقسموها باش ما كنتفاداو داك الخطا كندير بلوس ولا موان، يعني لا كونستانت تقدر تكون بلوس ولا تقدر تكون موان لا كونستانت. مزيان دابا حنا الخاصة اللي كنعرفوها هي هادي، هي إلين باش نجمعوها هاد الجوج هادو هي إلين بلوس إلين بي كتساوي إلين أ بي، يعني خاصنا البلوس هنا. كيفاش نديرو باش نجبدو هاد البلوس هذا؟ لاحظ معايا مزيان، خاصنا نبقى موان ونضربو في الموان. دونك ما فهمتيش غتفهم في الاخر، يلا سير تبع معايا. غتولي هنا موان ان موان غاما نفس الحاجه ياك، المهم كتب عليكم بحال هكا ياك نفس الحاجه، راه موان مع موان كيعطينا المهم نفس الحاجه. هادو غير قلبتهم، هادو اللي كاينه قلبتهم ودرت الموانه اللي نفس الحاجه، ما درت حتى حاجه ياك. الين تي موان الين بي، وهاد شنو درت حتى حاجه راه غينفعنا بزاف. راح معايا مزيان، عندنا موان يعني نضرب في الموان وعطيني هي غاما على ان موان غاما باش تولي عندي بلوس هنا تبان ليا في القاعدة اللي كاينة. فهمتو؟ الين بي ايكال اش بلوس ولا موان ديك لا كونستانت. انا ما عارفش في كنضرب بلوس ولا موان، ما عارفش واش تكون بلوس ولا موان. دابا نطبق دابا ديك لا فورميل. دونك يلا let's go it. دونك غتولي عندي اش الين تي غتولي عندي غاما على ان موان غاما ياك بلوس الين بي تساوي بلوس ولا موان داك لا كونستانت. علاش طلعت هادي؟ فقلنا ان كان ار الين بي كتساوي على كيطلع هنا كتساوي هي الين بي اس ار نفس الحاجة معانا. دونك دابا غنطبق هاد القاعدة هادي اللي كاينة عندنا هذا، فغنحاول يوليو كجزاء. غتولي تي غاما على ان موان غاما فوا بي ايكال هادشي كلشي بلوس ولا موان ديك لا كونستانت. كنعرف واحد الحاجة شناهي، هي ان الاكس هنا الين كيحيدو الاكسبرونسيال. غندير اكسبرونسيال هنا الين فهادشي كامل اللي كاين هنا اكسبرونسيال بلوس ولا موان لا كونستانت. هنا غترجع بلوس ديك لا كونستانت. علاش حيت اكسبرونسيال مثلا ديال جوج راه اكبر من زيرو، قلت اكسبرونسيال ديال جوج اكبر من زيرو، عطيكم واحد العدد على سبيل المثال باش يبان لكم الفرق. دونك غتولي هي تي غاما على ان موان غاما فوا بي لا يعطينا اش. غنضرب في المقلوب دابا باش تولي هنا تولي ان موان غاما على غاما ايكال كونستانت. وحنا خرجنا العلاقة ديالنا اللي هي هادي.